السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنتحدثوا على كيفية تثبيت سانتوس على فيرتشوال ماشين VMware. بسم الله. نبداو بلا كرياسيون ديال لا ماشين ديالنا. هنايا غنعزلو ليماج ايزو ديال السيستم اللي باغي نانستاليو سانتوس، نخليوها لينكس. وهنايا كنعزلو السمية ديال لا ماشين، الاسم اللي بغينا نسميوه بها. هنايا كيعطيني نختار شحال من بروسيسور، نختار بروسيسور واحد و 3 في الكور ديال البروسيسور. هنايا نختار شحال من جيجا في الذاكرة العشوائية، نختار 2 جيجا في الرام. النيتورك عندنا عدة اختيارات، اختاريت البريدجد باش يكون عنده وين ادرس اي بي ياخدها ديريكت من الروتور يكون عنده اكسي للانترنت. سويفون عطانا نختارو الفيرتوال ديسك، نخليو هادشي بار ديفو، ماشي ضروري نبدلوه. الشيمان ديال الديسك هنايا نقدروا نوركو لا كوستمايز هاردوير باش نبدلو الكونفيغوراسيون. نلونسيو لا ماشين ديالنا دابا، كنضغطو على انستال سانتوس. دابا كيبدا ياكتيفي لي سيرفيس والانستالاسيون. هنا كيعطينا اللغه ديال الانستالاسيون، انا خليتها بالانجليزيه بار ديفو. فهاد الصفحه هادي كيعطينا باش نموديفيو لا دات، كيبورد، لانجويج سيبورت. تحت كاين انستالاسيون سورس سوفتوير سيليكسيون. السوفتوير سيليكسيون فيه انستالاسيون مينيمال، حقاش كاين واحده اخرى كومبليت بالجرافيك. هنايا لا سورس ديال الانستالاسيون هي يو اس بي باغ اكزومبل ولا سي دي ولا ريزو. انستالاسيون ديستيناسيون هادي هي المكان فين يتانستالا في ديسكتور باغ اكزومبل. الا بغينا ناجوتيو شي ديسكتور جديد، هنايا كيعطينا نعزلو تيب ديال بارتيسيونمون، كاين اوتوماتيك كونفيغوراسيون اوتوماتيك. سينو نقدروا نختاروا ان بارتيسيونمون مانيوال، نديرو ديكوباج ديال الديسك ديال مانيوالمون. هاد الزر هذا تيسمح لينا نديرو ان ريسكان باش نعاود نقلبو على شي حاجه اللي اجوتيناها، ديسك دور ولا يو اس بي مثلا. هنايا كنعزلو التيب ديال بارتيسيونمون. الا درنا اوتوماتيك كيعزل بارتيسيونمون اوبتيميزي، يعني احسن بارتيسيونمون تيختارو اوتوماتيكمون. نمسحو هادشي اللي اجوتيناه. هنا نعزلو بارتيسيونمون مانيوال، غنختار LVM. LVM لوجيكال فوليوم ماناجر كيسمح لينا باش ناخدو بزاف ديال لي ديسك دور فيزيك نجمعوهم في ان جروب دو فوليوم، وهاد الجروب ديال الفوليوم كيسمح لينا نغيبارتيسيونيو اون فوليوم لوجيك اللي كيسمح لنا باش نزيدو في لاطاي ولا نقصو في لاطاي ديال الفوليوم. كاين LVM واحد اخر دو تيب LVM ثين بروفيزيونينغ اللي كيريزيرفي لنا الريبارتيسيون على حسب الداتا اللي فاعل، على حسب لي زانفورماسيون. وهادشي اللي كيسمح لنا اننا نربحو ليسباس دو ستوكاج ويخلينا نزيدو دوطخ بارتيسيون في المستقبل. دابا نبداو البارتيسيونمون ديالنا. اول بارتيسيون غنبداو بها هي بوت. ثاني بارتيسيون اللي غنزيدوها هي بارتيسيون سواب، نعزلو الكاباسيتي ديالها حتى هي. سواب ميموري هي ذاكره كتسمح لنا باننا ناخذ معلومات من الذاكره العشوائيه وننزلهم في ميموار سواب باش نخفض الضغط على الذاكره العشوائيه. كنضيفو اخر ريبارتيسيون راسين. كنختارو لها LVM كوم تيب. عندنا الامكانيه اننا ناجوتيو ونزيدو
des répartitions واحدين اخرين avec des systèmes fichiers. دونك عندنا عدة امكانيات في هاد الانستالاسيون. هنا كيعطينا معلومات على لي ريبارتيسيون اللي درناها. إلا عزلنا نتورك ان هوست نيم نقدروا نضيفوا بها الاسم ديال الحاسوب ديالنا او الخادم ديالنا. ايضا كتعطينا معلومات حول شكل الاتصال مع الشبكة ديالنا. الاتصال مع الشبكة في هذه الحالة كاين بالإنترنت اكتيفيو على كونفيغور باش نغيروا المعلومات اللي في الانترنت كونيكسيون انترنت. ونختاروا IPv4 settings نحيدوه من اوتوماتيك جهاز السي بي ونعزلو مانيوال باش نفيكسيو لادريس اي بي ديال الحاسوب ديالنا. لادريس اللي غنديرو 192.168.1.199. هاد الادريس مخصهاش تكون في الريزو ديالنا ديجا مستعمله. النت ماسك 24 الجيت واي 192.168.1.1 الادريس ديال الراوتر ديالنا. الدي ان اس نفس الشيء غنوضعو الادريس ديال الراوتر ديالنا. في الاخير نسجلو المعلومات اللي اضفناها. نضغطو على ابلاي باش نسجلو الاسم الجديد اللي وضعناه الحاسوب ديالنا الهوست نيم ديالنا. نضغطو على begin installation باش نديماريو الانستالاسيون ديالنا. هنا بقى لنا اخر اختيارات غير نوضعو باسورد وكلمة السر الروت. هنا باش نضيفو يوزر جديد او مستعمل جديد. نضغطو على make this user administrator اللي كيعطيه بعض الحقوق ديال الروت. كنوركو على ريبوت باش نروديماريو الحاسوب ديالنا. صارت الانستالاسيون الان كما كتشوفوا كيدومونديو لينا اللوغين. نديرو توتو هو الاسم اللوغين اللي اختارينا. نعزلو الباسورد نطابيو حتى هو. الان غنشوفوا واش الحاسوب ديالنا عنده اتصال مع الشبكه الخارجيه ام لا. درنا بينغ والادرس اي بي اللي بغينا نبينغيو عليها. كما تلاحظون العمليه تمت بنجاح. اتصال مع الشبكه الخارجيه يعمل. نديرو ابديت للسيستم ديالنا نقلبوا على التحديثات. ما عطاناش نديرو التحديثات لحقاش ما عندناش لاكسي روت. كنديرو سودو باش كنطلبوا الحقوق ديال الروت. كما كتشاهدوا كيدير البحث عن التحديثات الاخيره في نفس الوقت كيدير التنزيل ديالها. قد تم تنزيل التحديث بنجاح. الان كنديرو ريبوت. نكتب اللوغين ديالنا و باسورد ديالنا. قد تم التثبيت بنجاح لسانت او اس والتحديث ديالو ايضا. كنشكركم على حسن المتابعه ونلتقي في الحلقه القادمه ان شاء الله.